تسمي غرضا او حاجة او شيئا في غرفة النوم باللهجة العراقية، مثل الشربايه. شكو بعد بغرفه النوم؟ كوميدي. كوميدي. طبعا كوميدي بالمناسبة، كوميدي هذا برنامج ايضا قدمته قناة MBC عراق. تحية لكل مشاركين في برنامج او مسلسل كوميدي. كنتور. عجيب. كنتوره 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 كنتور كنتور موجود، شرفايه موجودة، كنتور موجود، كومادي موجود. شنو تسوون؟ لا نعرفوا سهلات. شنو الموضوع؟ هم زين شافوكم نبهوني. لا استاذ، لا انت بعدك ما موجه الكلمة واحنا كنا نتناقش. لا ما يصير. تمام طبعا اسفين. عندما اوصل الى الصف هذا اعتبره صف، الكل يقعدون على الرحلة، ماشي ايدهم خلوها على الرحلة والقلم. انا اصلا خسرت من ورا الغش. يلا صدق؟ ديري بالك لاعب. يلا لو مركزه بدون ما التفت. صباح. ميز تواليت. ميز تواليت. يا ليش؟ زين تعلاقه. هم اخذوها، هم اخذوها هسه، هم اخذوها هسه، هم اخذوها. يلا هسه طبعا انت افتتحتي الاجوبة. okay. لذلك فعلا او موجود هواي اشياء. صوبه. صوبه؟ زوليه. خطأين خطأين، صار خطأين. ويا جماعة تشاوروا واتفقوا احكوا. اي طبعا، لا طبعا، وهو جواب واحد ترى. يلا دوشك. عافية. دوشك طبعا. هو فوق السرير شكو غير دوشك، يعني الفرش او الفراش الاسفنجي او القطني او الريشي. ست نعم. الحاف. الحاف. شنو ليش؟ الخطأ الثالث. خلينا نشوف انتم حظكم الان يتوقف ان ما يعرفوه الشباب ورأسا يجيكم احتمالات. حلو طلعت. خلص النقاش، خلص النقاش، خلص الوقت. لا تصيرون مشاغبين، مدرسة المشاغبين احنا. الله اكبر، الله اكبر. خلينا نبدي. يلا حسن. مخدة. كامل. شمعة. وحسين. بطانية. الجواب عندك، الكرة في ملعبك، لا تبغى بعد، لا خلاص هاي سمعتهم، انت القرار من عندك. ايش قالوا؟ لو تاخذ واحد من عده يعني لو انا لو انت تقول تمام شيء خاص بيك وتربح وتربحون الحلقة وليس الجولة. يعني بعد ما يكفي. اي نعم استاذ. سجل نقاط الزوليه. زوليه. اي خليني اسال دقيقة بالله، انا ما اعرف الزوليه شنو. سجل زوليه. برافو برافو. زولية صح، يعني على وزن بزونية. ترى ما عندنا نصيب طارد البزازين. زولية، زولية موجودة. زولية. والزولية معناها السجادة باللهجة العراقية زولية. إذا مبروك للفرات 388 نقطة، ومع الأسف دجلة 67. خلينا نباوع باقي الاحتمالات شنو هي الموجودة. نقول رقم 7 بانكي بانكي بانكي. ديلاب، ديلاب نعم، اللي هو هذا ومخدة.